سلام دراري، معكم BatRider. واش الدراري واش الدريات، معكم BatRider على فيديو جديد. نتمنى تكونوا لاباس، نتمنى مطركم يكونوا لاباس، نتمنى كلشي يكون لاباس. مرحبا بكم في فيديو جديد، طبعا كما كتلاحظوا فيديو جديد. نتمنى الفيديو يكونوا كيعجبوكم. بيك ديديكاس لصحاب انستغرام اللي مشبعيني، اللي كيساندوني، اللي كيبارطاجيو. بيك ديديكاس ليكم. ميمكنش ليا نذكروا السميه ديال واحد بواحد، سمحوا لي حيت بزاف وغادي ننسى على السميات، دونك غير سمحوا لي. في كل فيديو غنحاول نسيتي او موان جوج الناس ولا ثلاثه باش كلشي يبقى على خاطرو. سنقوم بعملية ملء الريزرفوار. يا ليت كان يعمل بالماء يا سادة، لعمرته فلانا كل نهار. اوقف لديك قف يا أخي لديك قف، حرام عليك هذا. السلام عليكم. واحد ساعة ديال ليسونس الله يرضي عليك، ساعة. لا بزاف. واحد 26 لعب. اييه ولا 25 اللي كان كدير دير الله يلقى الحياة امك. والله داير السينيال صاحبي. يا لها من روعة، إننا نتجول في أزقة الدرب غلف. بنجي نقضيو واحد غرض درب غلف الخوت، نتمناو نقضيوه. دونك أزقة درب غلف. سيد مبغاش يتصور معايا في الثمن ديال الميكرو هو الاخر. جواد واش الدراري، معكم BatRider. يلا خدينا الميكرو، يلا خدينا الميكرو ديال الجو برو اللي فضحتوني عليه هادي اشهر واشهر. دونك حنا في الازقه ديال الدرب غلف. يلا خدينا الميكرو، دونك غادي نركبوه ان شاء الله، وغادي نولي نخدم به في لي فيديو الجايين باش تبقاو لينا على خاطركم، باش تسمعوا الصوت مزيان وباش تسمعوا الصوت ديال لي بواكرا اخويا. يلا نخليكم الدراري.
لي زامي الكاسك فين هو؟ فين الكاسك؟ وديروا الكاسك هسه ابوناو. شوف بات رايدر بحال باتمان، بات رايدر فهمي. واحد كيتعصب عندك خويا واش تخشني هاني داير داير اللعيبه. لعيبه. الله يحفظك المهم. الله يحفظك مرحبا. الله يجعلها كان يدخل فيا كيف واش تقتلني ويشوف كاميرا قال لي داير اللعيبه، قلت له داير اللعيبه، قال لي الله يحفظك المهم. مغاربه عاد سير يا سيدي هاني عامين تعيشي معانا الله يسامح. شكون؟ وشاتيت